تعرف يا ساسي، انا شبيك انت؟ انا ما عندي ما نقول فيك. ما عندي ما نقول فيك. شنية هذه ما عندك ما تقول فيا؟ ايش تحب تقول؟ لا، نحب نقول اللي انت انسان متواضع. انا متواضع؟ بارك الله فيك يا سيد. وثقة زادة، ها؟ نعم نعم. كيف وجهك كيف قفاك. هكا سالمة، انا هكا. ونزيدك زيادة، نعرفك انسان دغري وبخشمة. يسي يسي يسكت يسي، الناس تسمع. شبيك يا اخي؟ خير لك راهو. انا كلمتي نقولها، انت انسان ما تحبش المظاهر، مستقنع هكا على رويحتك، ولسانك لسانك لسانك حلو. احشم يسي احشم، انا تقول فيا هالكلام؟ اي نعم، نقول ونزيد نقول، انت انسان مخخ وسخوفي. علاه؟ اش عملت لك؟ باش ضريتك؟ نعرفك حنين ورزين وعندك سمعتك. قل لي علاش ناوي؟ علاش هكا تحب تدقدقني؟ انا نعرفك مليح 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 مليح، نعرفك انسان جدي ومحنك. انا جدي؟ انا محنك؟ شنو هي هذه حياتي اللي تطلع فيها هذه؟ انا نعرفك خير من الناس الكل، نعرفك انسان سيس ومسالم ومتسامح. انا ما زلت سكت لك، انا ما زلت يا تسي توا ولا نشرب لك عينيك؟ نعرفك مذراعي، تعطي وما تقولش هات. هذا كفوية معاك انا كر العشرة. انا نعرفك عاد، نعرفك انسان داخل بابوشتك وما عندكش خلطة. وين كنت خزنهولي هالكلام الكل؟ توا بيناتنا ما يسالش، اما كان يسمعوا بيا في الخدمة ولا تسمع عائلتي. لا تهمني لا عائلتك لا خدمتك. النهار هذا نستنى فيه عندي قداش. ايا مال سيدي، تحب نقول لك انت شنو؟ شد عندك، انت انسان صحة بدن. انا ما تفتنش، ضمان ضامن، وعندك هكا روح وتاخذ بالخاطر. عجب. ونزيدك زيادة، اللي عاشق هكا كيفي يستبارك بيك. يا برا انت انسان وقع لك، ربي يجبر لك، ما ناخش عليك. ايا تحب نقول لك الصحيح؟ خرج فيك جلجل اللي انت فنان ومثقف. شنو؟ وفطنوا بيك توقف الضوء الاحمر وتخلص كراك في الميعاد وتشرب دواك في الوقت وتحب الحيوانات الاليفة والغير اليفه. علاش ما قلتليش من الاول؟ راني عملت اللازم. علاش تخليني هكا صاحبك نغرق ونتبقبق؟ اساسي مش هذا برك، فطنوا بيك زاده تشد الصف كي الناس الكل وتحط حزام الامان ونيتك صافية. وانت اش قلت لهم؟ اش تحبني نقول لهم؟ قلت لهم صحيح، هذيك الحقيقة. وقلت لهم زادها راهو الراجل يلف على جنابه كي يخرج الهواء وياكل الغلة في وقتها ويشرب حليبه في الصباح وما يتكيفش وخاطيته سهريه. انا يلي ما تحشمش، انا خاطيتني سهريه؟ اي نعم نعم، خاطيتك السهريه، وتحط منديل على صدرك وقت اللي تجي تفطر باش ما تبقعش حوايجك. علاه يا سالم؟ انا اخوك، انا اخوك، هكا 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 تظني نتبيلك؟ لا يا ساسي، وخيان ونصف. انت راهو انسان قليل وجودك، راهو اللي يعطس تقول له رحمك الله. نهاشي وقت اللي تجي تخرج تشاور، واللي يعجبني فيك اكثر من الكل ما تعاندش اللي اكبر منك. يا سالم مرشومه في الحيط، والله ما عندك وين ماشي. انت الحق انسان معروف، راه انا ريتك بعيني تمسح صباطك قبل ما تدخل. أنا؟ وما تضحكش من غير سبب. وثم حتى اللي وصل وقال فيك اللي انت نظيف وقلبك ابيض. انا نظيف وقلبي ابيض؟ إيه، نظيف وقلبك ابيض. انا نظيف وقلبي ابيض؟ إيه. انا ما زلت فيك انا. لا نعرفك لا تخبش لا تدبش. في هذه صحيح، عندك الحق.